لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. أعزائي المشاهدين، مساء الخير. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جاي اتكلم معاكم عن يوم 27/11/2020. التاريخ ده يا جماعة مش هيتنسي أبدا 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 مهما حصل. التاريخ ده ليه مش هيتنسي؟ عشان زي ما كلنا كتير عارفين ان التاريخ ده هتحصل فيه مواجهة ما حصلتش قبل كده في التاريخ، وما اعتقدش انها هتحصل تاني، او عشان هتحصل تاني محتاجين سنين كتيرة قوي، او صعب جدا ان الفرقتين يتواجهوا دول في التاني في النهاية. الاهلي والزمالك فرقتين في ظروف صعبة جدا في 2020 27/11 بالظبط بالتحديد هيتقابلوا في نهائي بطولة القارة، دوري أبطال أفريقيا. البطولة اللي كل الجماهير بتستناها وكل الأندية بتستناها، الأندية العربية والأفريقية وحتى الأوروبية، وفي كل الدول العالم كله بيتمنى يوصل لنهائي دوري أبطال قارته. احنا عندنا بقى السنة دي حدث تاريخي، إن الأهلي والزمالك بيتقابلوا في نهائي دوري الأبطال، وده بيثبت لنا إن مصر تربعت على عرش القارة الأفريقية. والدليل كده على كمان إن عندنا كمان فريق بيراميدز وصل لنهائي الكونفدرالية، دي البطولة التانية في القارة البيراميدز يوصل للنهائي، بس للاسف هو ما خدهاش. عندنا دلوقتي الاهلي والزمالك وصل للنهائي، يعني ضامنين 100% ان دوري ابطال افريقيا مش خارج بره مصر، هو يا اما في الاهلي يا اما في الزمالك. وطبعا اللي بيصعب الامور في المواجهه دي ان الفريقين دول طول عمرهم بينهم يعني الاتنين ند جامد قوي لبعضهم، بين الدوري وبين الكاس وبين بقى ابطال افريقيا. اتقابلوا كتير جدا في ابطال افريقيا، وهنعرض طبعا نتائجهم مع بعضهم في ابطال افريقيا. لكن الليله دي بالتحديد هتكون ليله مختلفه عن المصريين كلهم، هتبقى بالنسبه للناس احسن ليله في الدنيا، وليله بألف ليله وليله. وبالنسبه لناس تانية هتبقى ليله سودة ووحشه وبمليون ليله. مشكلة في الليلة ديت ان هتكون الاعصاب مشدودة جدا. طبعا احنا بالنسبة لنا كجمهور يعني بنتأثرين جدا وبنفكر في الماتش من دلوقتي، واعصابنا مشدودة ليه جدا. تخيل بقى اللعيبة اللي في الملعب، اللي كل واحد نازل الملعب وشايل على عاتقه حمل جمهور بأكمله، شايل ان هو خايف يغلط مجرد غلطة، عشان غلطة الواحدة لو غلطها ممكن يضيع فريق بحاله ويضيع بطولة بحالها تودي لكأس العالم للأندية. بس انا عايز الفت انتباهكم لحاجه بقى بسيطه جدا، ان طبعا احنا عايزين ننسى قبل اي حاجه الفريق الاهلي القديم العظيم العملاق اللي هو كان فيه ابو تريكه، وائل جمعه، محمد بركات، النجوم الكبيره الحلوه اللي احنا عارفينها دول كلهم. خلاص الجيل الذهبي ده انتهى تماما من النادي الاهلي. وانا شايف تماما دلوقتي ان الفريقين اللي هم الاهلي والزمالك فريقين متساويين جدا، والمنافسه هتبقى شرسه بنسبه 50% 50%. بس في فرق بسيط، ان نادي الزمالك بيعتمد على الحلول الفرديه، زي مصطفى محمد في الهجوم، زي فرجاني ساسي، اشرف بن شرقي، ونجوم تانية كتير عندهم حلول فرديه، وزيزو وغيرهم طبعا عشان ما انساش حد. لكن احنا عندنا في منظومه النادي الاهلي الوضع مختلف تماما، ان النادي الاهلي بيلعب لعب جماعي جامد جدا. فايه اللي هينتصر بقى معانا؟ هل اللعب الفردي والمهارات الفرديه، ولا اللعب الجماعي؟ وبالمناسبة زي ما كان في ناس كتير قوي نفسها ان الزمالك ما يوصلش للنهائي، وكان نفسها الاهلي يقابل الرجاء، انا بصراحة كنت من الناس اللي نفسها الزمالك يوصل للنهائي قوي، خصوصا بعد ما شفته مع الترجي والاحسن جون اللي كان فيه 30 لمسة دوت. شفت اجوان كتير حلوة، وشفت بصراحة فريق الزمالك شئنا ام ابينا فهو فعلا بقى فريق قوي. الفريق اللي يرجع قدام الرجاء لما يكون خسران واحد ويجيب التعادل 1-1 ويعمل كومباك بالطريقة ديت ويكسب الرجاء هنا وهناك، ده بيثبت لنا ان فريق الزمالك فعلا ما بقاش فريق سهل زي زمان. والاهلي طبعا لما يجي يلعبه طبعا زي ما في كعادته هيعمل له الف حساب، وهيشتغل على الماتش حلو جدا. انا كمان كنت من الناس اللي هي اتبسطت جدا ان طارق حامد ما خدش الانذار التاني، ومصطفى محمد برضو، واتبسطت ان هم هيلعبوا كاملين جدا. والميزه بقى في الماتش النهائي بتاع الاهلي والزمالك، النهائي دوري ابطال افريقيا ده، ان الماتش ده مش هيبقى فيه اي انحيازات. يعني اولا مفيش ايقافات من هنا ولا من هنا، اولا مفيش اصابات بقى، خلاص كله معاه وقت كفايه قوي ان الفريقين يبقوا جاهزين وكاملين بنسبه 100%. مفيش بقى ميول الاتحاد بقى الكوره ان هو يميل اتحاد افريقيا يعني يميل لفريق على البلد على حساب بلد، لا خلاص البلدين في مصر، الاتحاد الافريقي ملوش علاقه مين اللي يقف مين جنب مين، الاتنين بالنسبه له واحد.
وبالنسبه لاتحاد الكوره المصري ملوش اي دخل بقى، يعني مفيش بقى ولا حد هنقول تحكيم، ولا هيجي حد يقول لك ده مش عارف الحكم مرشي، حد يقول لك ده مش عارف ظروف ماتش، ده مش عارف ايه. لا، الماتش ظروفه كامله، ظروفه موحده على الفريقين. ماتش لازم حد يكسب فيه، ما فيهوش تعادل، ما فيهوش اي حاجه. دخلت الماتش يعني لازم تكسب. هما 90 دقيقه، ال 90 دقيقه دول يا تكونوا رجاله فيهم وتاخدوا البطوله وتروحوا كاس العالم للانديه ان شاء الله تبقى التاسعه للاهلي، يا اما. وبصراحة الفريقين برضو بيمروا بظروف متشابهة جدا، ان الاهلي كان معاه فايلر سابه وجي موسيماني ولسه، والحمد لله برضو موسيماني وفايلر يعتبروا مدرستهم قريبة من بعض، فقدر الاهلي ان هو يتأقلم على موسيماني ويشتغل معاه شغل برضو حلو. نفس الكلام برضو في الزمالك، كارتيرون مشي، وبعد ما مشي كارتيرون جه باتشيكو، وبرضه باتشيكو نفس مدرسة كارتيرون، عشان كده لعيبة الزمالك برضه اتأقلمت بسرعة مع باتشيكو. فخلاص الأهلي اتأقلم مع المدرب بتاعه الجديد، والزمالك اتأقلم مع المدرب بتاعه الجديد. الماتش في مصر في استاد القاهرة خلاص اتحدد امبارح. دلوقتي خلاص ما بقاش فيه أي حجة، مفيش جمهور، مفيش أي حاجة. دوره الباقي بقى على اللعيبة في الملعب، هيبان بقى مين هنا الأقوى، مين الأقوى ومين الأكفأ بكاس دوري أبطال أفريقيا. بس بتمنى بقى الفترة اللي جاية عايزين توعية كبيرة قوي من الإعلام المصري. التوعية دي بقى من ناحية إيه؟ من ناحية إن الماتش هيبقى فيه عصبية جامدة. يعني أنا يا جماعة بصراحة أهلاوي، بس أنا لو شفت الأهلي لعب وأدى بطريقة حلوة جدا وخسر البطولة مش هزعل ومش هتضايق ومش هيفرق معايا أي حاجة. لكن لو لعب وحش أنا في الحالة دي هتضايق. لكن اللي احنا عايزين نوصله، عايزين ان الاعلام بتاعنا يوصل لجمهورنا ثقافة الكورة، ان هنا الماتش دوت مفهوش فريق قوي فريق ضعيف. في ظروف ماتش ممكن بغلطة واحدة زي ما قلنا الماتش يروح من فريق، وممكن بأفضلية لاعب واحد في آخر ثانية في الدقيقة 90 البطولة تروح لفريق تاني خالص. فعايزين نهدي الاجواء ما بين الاهلي والزمالك. في ناس متعصبه جدا، في طبعا احنا متوقعين غلق القهاوي، وطبعا مفيش جمهور، مفيش اي حاجه، وكله هيتفرج في بيوته. بس فيما بعد المشاحنات اللي بتحصل على الفيسبوك، كل واحد مننا وكل بيت فينا وكل شله واصحاب واسره وكل حاجه، حتى الاهلي والزمالك فيهم بيتين، صالح جمعه وعبد الله جمعه الاثنين اخوات. يا جماعه احنا كلنا اخوات مع بعضينا، كلنا اصدقاء، كلنا اصحاب. في الاول وفي الاخر دي كوره، وفي الاول وفي الاخر دي مصر اللي هتشرف العالم كله، اللي هو العالم كله هيتفرج. خلاص دي مصر، اهلي والزمالك بيقابلوا بعض يعني ده المنتخب المصري. فعايزين نطلع بصوره مشرفه، بصوره كويسه، بحيث ان ما يبقاش عندنا تعصب. اذا كان بقى الزمالك خسر، اذا كان الاهلي خسر، مش لازم بقى نقعد نحفل على بعضينا ونقعد بقى لمده 50 سنه كل فريق يذل التاني. ده انا خدت منك دوري ابطال افريقيا، ما خلاص في فريق هياخد من الفريق التاني دوري ابطال افريقيا. ايا كان بقى الفريق ده هو الاهلي ان شاء الله او الزمالك، يعني لا قدر الله. فايا كان مين اللي هياخد البطوله، عايزين نخرج بروح رياضيه، محدش يحفل على حد، نقول لبعض هارد لك. الماتش يخرج بطريقه مشرفه عشان نشرف مصر قدام العالم كله. بكده انا خلصت الحلقه بتاعتي. اتمنى نتقابل يوم 27/11 والماتش يعدي على خير، ننسى اللي حصل في 2012 و2015. اتمنى ما يحصلش تاني مسبحة بورسعيد والحاجات المواقف الصعبه اللي شفناها، ونفس الكلام برضو في هارترس الزمالك واللي حصل فيهم. اتمنى الاحداث دي ما تتكررش تاني. اتمنى الماتش يعدي بسلاسه وجميل ونستمتع بيه ونشوف كرة حقيقيه. واقابلكم بعد 27/11. سلام.